السلام عليكم، معكم خالد. فاليوم أنا بسوي سهم الرعد إن شاء الله. فبسم الله، أول خطوة نبدأ. أول شيء لازم نطلع لنا سهم النار. فالخطوات راح تلقانهم بالفيديو اللي قبله. فأول شيء تطلق مني بهذه العلامة أو باصل مثل ما يقولون، تاخذ السهم المكسور. أوكي، لما تاخذ السهم المكسور اوكي حشر مني. والله شكله راح يخلص. طيب جميل. اوكي، فلما تسوي البوصلة تروح عند هذا المكان وتطلق مني عند هذا المنصة. فهذه أول منصة، الثانية راح تلقونها مني. اوكي، ثانية أحسن، يعني المكان المختصر مني أنصحك. يعني أيوه، مني المكان المختصر. أرفع السهم. فين؟ ترى فين؟ اوكي، يعني مني المكان المختصر يعني أصلح، يعني أسرع. شكل الزومبي عادي، انت بتاخذ هذا المكان مختصر ولا تاخذ اللي تحت؟ انا بس عشان اني ما خلصت طلعت، فهمتوا؟ اوكي، طبعا سهم الرعد يعني جدا قوي، يفكك من حشرات وكذا. اذا تبي توصل راوند عالي كذا راح استعمل. اوكي، طحت العنهم الدبسة. يلا عادي. ايوه خليك كذي. مكان ثاني طبعا مني. تحاولون كذي بعد شوي قدام، شوي بعد. ايوه مثل ما طلعت. فالمكان الثالث اوريكم اياه بعدين. طبعا المكان الثاني تدخلون من طريق الباور. اوكي، تروحون عند منطقة صاروخ كذي، تروح عند هذه تطلع شوي. ايوه كذي يطلع لك علامة فوق وكذي، يعني خلصت. اوكي، الحين تقريبا طبعا اخلص الراوند وارجع لكم. نشبه طبعا تشغلون نظام الجاذبية وتساعدون اني لازم تمشون على هذه الاشياء اللي كنا عاصفة. تمشون طبعا اتوقع ان هذا واحد. اوكي، تمشون عليها.
فاللي ما يعرف ان دام الجاذبية تقعد مني 5 ثواني كذي وبعدين تروح يطلع ضوء وتسويها بكل هذا. اوكي، فنروح للخطوة الثانية. باك شباب، فالخطوة هذه لازم يعني تجمع أرواح. اوكي، تجمع أرواح. هذه المنطقة الأولى. اوكي، نروح للمنطقة الثانية. فباختصر كمان عشان الفيديو يكون قصير واحسن وبسرعة تفهمون. اوكي، هذا المكان الثاني تقعد مني وتطلق على الزومبي ويجي الأرواح. إذا طلقت شو اسمه على الزومبي ما يجي أرواح، يعني خلاص أنت عبيتها كامل. فالشيء الثاني طبعا إن هو عند شو اسمه الصاروخ. روح مني طبعا مثل ما قلت لكم يعني تقتلون مني زومبي. فباك أقتل بالمكان الثلاث عشان الفيديو يكون قصير لكم. يعني باك. اوكي بعد ما نجمع الأرواح تروح عند شو اسمه المهم هذا كنا علبة، تروح تسوي كذي يعني تطلق عليها. اوكي، يعني لما يصير عندها كهرباء. الحين هو ما في كهرباء، ما جمعت أرواح. لا فتروح مني وتطلع كهرباء عندك، فتسويها يعني نفس المكان اللي سويته. فسوي الخطوات هذه فبس. الخطوة الثانية طبعا يا عيال هذه آخر خطوة. فاللي عليكم الحين انكم تروحون المكان الأول تلقون فيه نار وخربيط. هذه تحط سهم مني. اوكي، تطلق مني. اوكي، فعلى ما اتوقع انه يشحن السهم كذي. ايوه، وهذا السهم مبروك عليكم السهم. فالخطوة الأخيرة معروفة، جمع أرواح بالصندوق عند منطقة الأهرامات. هذه تروح نقطة هذه الحين مات. تروح مني طبعا مني سهم الرعد. تحط راح يعطونك ماكس، فلازم تقتل عند هذه المنطقة مني، عند منطقة الهرم جنب الهرم. طبعا جمع أرواح. طبعا إذا طلع لك يعني السهم أبيض تضغط عليه. لازم مبروك عليك السهم يطلع لك. هذا هو السهم طبعا مصور. يعني مقابل راح يعطيكم. اوكي، راح اوريكم حقلتش. طبعا تروحون مني وتسوون كذي مضبوط لي. تروحون مني تطلع مني. المهم تطلع مني
طلق من هنا طلق. فهذا اللي قلت، يعني حاول انك تطلق بهذا المكان راح يضبط عليك. اقول لك شلون يضبط. لما تحس ان في يعني صاعقة ما توقف مني عند الصندوق، ترجع مني ما يحصل. فبس هذا كان عندنا اليوم. أتمنى أنك ما تنسى اللايك والاشتراك. كان معك خالد، في أمان الله.